التحيات لله التحيات لله التحيات لله التحيات لله والصلوات والصلوات والطيبات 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 التحيات لله التحيات لله والصلوات والطيبات والصلوات والطيبات التحيات لله والصلوات والطيبات التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي السلام عليك أيها النبي السلام عليك أيها النبي السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي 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 ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين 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 السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا there is Allah no an la or no la أشهد أن لا noon doesn't pronounce Allah أشهد أن لا أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا وأشهد أن محمدا وأشهد أن محمدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عبده ورسوله عبده ورسوله عبده ورسوله
التحيات لله والصلوات والطيبات التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام على عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صدق الله العظيم.